زي الرأس ألاقي لعل صوت دمن حدقات حمام لبن علت بتجهد زعي أبو نسدرا بيتا تكنخن عده وي مس فتوتم بهذا بالكزي زحلفوا آياتات أمو أبا أمرهم سألوا طعيات يمزلوا كومون كويني يسمعهم معالتاوين دفتاتهم يسلاسلوا نابا مدبرت عنا ونصحتي أمزخدوا يغن بر أوشتي سراور دمهم تحبيقوا نلبهم نحنقولهم من نكوليتهم بغض سألز قد سلاحة أبر كله يخيليو إذا أبر زي هايبرتيشن ويدما لعل تقاط دم تبعيلي سواع حدا خبتم أب عالمنا ببزح زرقن حدا جنيان سكات عنا دمايو حمام لبن سراور دمن كم واقع لبي واقع حنقول دخام لبي حمامات سراور دمن زتقال الكوينو أب ملا عالم قدما يتنقموت كويني قطلالو بمسارات أبتعود تعنا عالم حمام لبن سراور دمن أب عمتنا أستات 18 مليون سبات يقتل أزيد ما كابت أغلى لا أب عالمنا زقات أموت أستات حدث يشوفن لعل تقاط دما حدا خبطم نزعا بتصورت عنا زقاددو عند بقى تطاتيو لعل تقاط دم بزحات سبات ولا حدا عينت ملكت متنقاطا أبا أكلاتهم سلا زيري إلو مبزحتو غزي سلاحتا قطالي تباهيني سواع أتي كاب نبورن لعل زدية بتقاط دم نسراور دمنا قدستو وشتاوي أكلاتن بغض سألنا هاسين كالو حادثة فتقن تعيزو اللو خينوك سمعي خيليو أتقدم أي ملكت لعل تقاط دم من البعض وغاي حنقولن هاند بتاوي حمام لبي دخام لبي وي حمام كليت كوني خليو ودبت عنا علم كم نزقمتو أب ملا علم أستاد حدا نتبيع 28 بليون بتحتات مسئل لعل تقاط دم ينبرو كابزياتهم اتم بزحات حمامهم كي تفلتا ويأخو الحكمنا كي رخبو يترفو بازي مدايزي سرع مرمرات عنا مكياد نخبت حمامات بحفشاء بفلاي دما للعل تقاط دم أب مكلخال أقداس مسرح يقبرو تلاقبت حمامات بزحات كفالات أفريقيا سقات كوينة ميقصلو كم لعل تقاط دمن حمامات لبن زأمثلو تلاقبت زيكونو حمامات دما بترهم بالعلمة قطرم يوسخلو مختام غيارا مقاقبة من كايا كلاوي من قصاص جنكات الموسخ عمر دق صباتن لازن عبي زخيت جلو بدهو زقاري درو وحيتات يوم أبقارنا أفريقيا زركبو حبرة سبن تلاعب إرترا كابزي بدهو تعنا حارا يكونون حدا خبطم أب منقوك أدي أن بابران لعل تقاط دمن زمن ناز فتر وحيتات سرعة مقاقبة يوم ساينساوي مرمر بغط علي كم زملكتو لعل مادان صوديوم ويجو موساد نموسخ تقاط دم عبيا بركتلو أب ملا علم زلو ما أكلاي متأن هالكسيديم كابتزم كارمتأن العلو خيني غطلالو ودبت عنا علم أب معلتي كاب 5 جرام تحتي أستات حنت مانكا شاهيج أو كتقني معد يغنبر بزحات سوات كاب استمسرحو مقبتات جوام عشوغات مقبي مسرحات مقاممي مقبتات كومون كامل لمدي أب وان مخشانز وسخ لعلمة أنجو كاب تستقمت أما أكلاي متأن العلي كتقنو يدرخ لعلمة أن سديم أب أكلاتنا فساسي كم زعك أب مقبار أب منادق سراور دم لعل تقاطك فتر يكبر كالوت المداتا مقاقب أو نوسان ترالوام بزح زرقة كبعاتن ترانسفات زلوهم مقبتاتن كمون وسخ شكور زلوهم هالختي تنك مخسع لعلمة أن كوليسترول حمام شكورن حمام لبن سراور دمن يكاددو ترانسفات أما قبي زركب عينة سبح قينو نمت أن حما كوليسترول كبلن كالو نتغامي ويتبق كوليسترول دما ينكيو بازي مخنيات زدمان حمام لبن سرعة دمن زيادة يقلع ببزح دما أبستا مسرحو مقبتات فاست فود مقور حبستن كالوتن ستعشاقو مقبتاتن يركب بخال وجن متقام تنبخون سراور دم يودع بتوسخي أب منادق سراور دم بلاك وي سبحوي رسحت نخلح دادك العطف متأن زي بلو الكول مستايد تغط دم كبلن كالوك أتصاليج إنكاتن أخل دقاسي مركابن دما أبي لعلي متنتات لبن سراور دمن توسخ تغط يفتر أكلاوي من قصقاسي مقبارون نزوم عبرات زياتهم بزل على يقاددهم أتتبق ورقن بزحات حمامات لبن سراور دمن كنكلا خلوم زخ كألو مخانم يوم تعيا مقاقبا مختال لتحدقا بعبي أخنكي يخيلي أبي إرتران قرن أفريقيا ببزح زركبو بهلاوين مقبتات عبيناي مكلا خال ربح اللوام برسن بالدونغوا عتر أكل أحملتي فرطاتن فولن ندعنا لبي أو انتاو تراز اللوام تقامت فايبر معدناتن مؤسساتن هبوم هبطن متن بوتاسيوم زلوهم مقبتات كان بانانا بالدونغوا حملتن قليهم فرطاتن دما ناتي قوداي تلواسا ديم بمكلخال نتعي تقاط دما بركتا يقبرو
ካብቲ ውድብ ጥዕና ዓለም ዝሓንፀፆ ሰፊሕ ስትራቴጂካዊ ምንካይ ልዑል ፀቕጢ ደም ብተፈጥሮኣዊ ምግብታት ኣቢልካ መጠን ፖታስየም ምውሳኽ እዩ። ጥዑይ ክብደት ሰብነት ምዕቃብ፣ ስሩዕ ኣካላዊ ምንቅስቓስ ምግባር፣ እኹል ማይ ምስታይ፣ ዝተመስርሑ ምግብታት ምውጋድ ከምኡውን ሃልኪ ጨው ምንካይ ኩሎም ዓቢ ኣወንታዊ ለውጢ ከምጽኡ ይኽእል እዮም። ምንካይ ፀቕጢ ደም ሽሑካ ብውሕድ መጠን ይኹን ምስ ግዜ ንዘጋጥም ሓደጋ ወቕዒ ሓንጎልን ሕማም ልብን ግን ብዓቢኡ ከጉድል ይኽእል እዩ። ሰብ ሞያ ህዝባዊ ጥዕና ምንካይ ሃልኪ ጨው ካብቶም ብዝወሓደ ወፃኢ ንሕማማት ልብን ሰራውር ደምን ዝከላኸሉ ውፅኢታውያን ስጉምትታት ሓደ ከም ዝኾነ ይገልጹ። ጥዕና ልብን ሰራውር ደምን ጉዳይ ሕክምና ጥራይ ኣይኮነን፣ ንስድራ ቤትን ሕብረተሰብን ዝጸሉ ዓቢ ጉዳይ እውን እዩ። ወለዲ ጥዑያት ክኾኑ ከለዉ ስድራ ቤታት ዝያዳ ድልዱላት ይኾና። ሕብረተሰብ ጥዑይ ናብራ ህይወት ክኽተል እንከሎ ድማ መጻኢ ወለዶታት ተረባሕቲ ይኾኑ። ምክልኻል ብንቕሓት ይጅምር፣ ንቕሓት ድማ ብፍልጠት ይፍለም። እቲ መልእኽቲ ቀሊል ግን ከዓ ግብራዊ እዩ። መጠን ፀቕጢ ደምኩም ፍለጡ። ኣብ ኣካላትኩም ምልክታት ክሳብ ትርእዩ ትጽበዩ። ስሩዕ ምርመራ ጥዕና ኣብ ትካላት ጥዕና ግበሩ። ዝያዳ ፍረታት፣ ኣሕምልቲ፣ ጥራምረን ኣእካልን ተመገቡ። ጨውን ዝተመስርሑ ምግብታትን ነክዩ። ኣካላዊ ምንቅስቓስ ግበሩ። ካብ ትንባኹ ርሓቑ። ኣልኮል ምስታይ ደረት ግበርሉ። ንኣካላውን ስነ ኣእምሮውን ዕረፍቲ ድማ ቀዳምነት ሃቡ። ጥዑይ ልቢ ማለት ጥዑይ ህይወት ማለት እዩ። ሎሚ ብቑዕ ፍልጠት ዘለዎም ምርጫታት ብምግባር ንልብና ክንከላኸል፣ ንስድራ ቤታትና ክነደልድል፣ ከምኡውን ንመጻኢ ወለዶታት ዝኸውን ጥዑይ ሕብረተሰብ ክንሃንጽ ንኽእል ኢና። ሰላም።